يقولون الحسين، كتب التاريخ تقول، يعني مسؤول، مو اريد ابكيكم، مو مسالة اريد ابكيك يعني، لا لا، هو كتب التاريخ يقول انه الحسين لطخ وجهه يوم عاشوراء بثلاث دماء. الدم الاول اللي الحسين لطخ وجهه به دم علي الاكبر، لطخ وجهه بدم علي الاكبر. الدم الثاني اللي الحسين لطخ وجهه به دم عبد الله الرضيع. الحسين بعد هاي المرحلة ودع النساء. زين، هذا من ودع النساء ووجه الحسين ولحيته كلها دم أولاده. يا جماعة، الولد عزيز، الولد عزيز، ترى الولد عند أبوه كلش عزيز. النسوان من شاف لحية الحسين ملطخة بدم أولاده، شلون ودعن الحسين؟ الدم الثالث اللي الحسين لطخ وجهه بيه دم قلبه، لما انضرب سهم مثلث خلى ايده جوا قلبه ورفع الدم ولطخ وجهه وقال: هكذا القى ربي وانا مخضب بدمي.